صناعة. مساء الخيرات على حضراتكم. يا ترى الصوت واضح؟ مساء الخير دكتورة حنان، ازاي حضرتك؟ لعلك بخير وصحة وسعادة. الصوت واضح يا جماعة؟ مساء الأنوار، مساء الأنوار عليكم. النهاردة إن شاء الله ميعادنا في الويبينار الأسبوعي، ويبينار يوم الاثنين. إن شاء الله إحنا هنكمل بارت 2 في السورايسيس، وهنكمل الجونيور ريزيدنسي كلاب اللي أنا وعدت حضراتكم بيه، واللي بدأنا بالسورايسيس بارت 1. اتكلمنا شوية على الكلينيكال والباثو جينيسيس والباثوفيسيولوجي بتاع السورايسيس، وقلنا ان ده مهم جدا ايفن للجونيور علشان فهمه بعد كده للعلاج وللتريتمنت وللبيولوجيكال. الله يكرمك دكتورة رانيا، تسلمي. دكتورة زهراء زي حضرتك. دكتورة حنان، لعلكم بخير جميعا، وكل الزملاء الأفاضل وكل زملائنا وأساتذتنا يكونوا بخير وصحة وسعادة. واحنا داخلين على أيام مفترجة، أيام العشر إن شاء الله، يعني كلها أيام وندخل في ذو الحجة، وربنا يعود عليكم الأيام بالخير والصحة والسعادة، وإن شاء الله دايما تكونوا من حال لأفضل بإذن الله. أهلا بيك دكتورة ابتسام، دكتور إيهاب، ازي حضرتك؟ لعلكم بخير جميعا. نبتدي يا جماعة في المحاضرة ولا نستنى زمايلنا ولا إيه؟ ولا ندردش فيما سبق؟ بسم الله الرحمن الرحيم. احنا قلنا هنعمل حاجة، فكرة اسمها الجونيور ريزيدنسي كلاب. في الحقيقة اللي مش مستفيد منها الجونيور بس، بيكون مستفيد منها السينيور كمان، كلنا بنستفاد. كان أحد أساتذتنا الله يمسيه بالخير، يعني كان قال لك الجلدية دي لازم تتقري مرة كل سنة، حتى لو أنت مخلص الجلدية، حتى لو أنت راجل ماسترايزد أو راجل معاك دكتوراه أو راجل أستاذ في الجامعة، أيا يكن، أنت محتاج كل سنة تراجع الجلد ده مرة، ومحتاج تقرا تاني وتقرا من البيزك. وكانوا دايما أساتذتنا يقول لك أنت لو دخلت امتحان الدكتوراه ما عرفتش أسألك في السكيبز، ما عرفتش تجاوب، مشكلة كبيرة. مش معنى ان انا بمتحن دكتوراه او بذاكر الدكتوراه ان البيزكس ما اكونش ملم بيه. في ناس للاسف ما بتعرفش تعالج سكيبز حتى الان، يعني لو جه مريض في عياده زي اللي انا قاعد فيها دي، ما يعرفش يعالج سكيبز مظبوط، الانستراكشنز اللي يقولها للعيان ما يقولهاش مظبوط، فبالتالي نسبه نجاحه في شفاء المريض بتبقى ضعيفه. وكل ده لان المعلومات البيزكس الصغيره واقعه او ساقطه عندنا، ودايما بيهتم بالابديت بس. الابديت طبعا مهم، لازم تبقى اب تو ديت وابديتد از دكتور، لكن البيزك مهم وفهمه باتقان ده ما فيش فيه كلام. فاحنا اتكلمنا في الجونيور ريزيدنس كلاب بارت 1، واتكلمنا في المحاضره السابقه على السورايسيس، واتكلمنا السورايسيس ده بقى بيجي ازاي وقصته ايه وايه الحدوته والباثوفيسيولوجي الصعب ده، حاولنا نبسطه ونرجع نفكر بعضنا كده، نظريه البيضه ولا الفرخه. لو تفتكروا، هو المشكله جايه من الابيديرمس ولا جايه من الاميونيتي او الاميونولوجيكال سيلز اللي في الديرمس، وانهي اللي عمل الفيرست كالبريت ساين في الباثولوجي بتاع السورايسيس. والقصه اياها اتكلمنا فيها باستفاضه، وحتى اللي جه معانا راس البر عدتها تاني في مؤتمر راس البر اللي فات ده باستفاضه شديده. المره دي اهو انا يعني حتى قلت ايه، افكركم بالصوره. الموضوع البيضه ولا الفرخه، هل الدامجد كيراتينوسايتس هي الاساس في الباثوفيسيولوجي وفي السيكونس اللي بيحصل في السورايسيس، ولا الاكتيف تي ليمفوسايت هي اللي بتبتدي
المشكله، وهي اللي بتعمل مشكله في الابيديرمس من فوقها، وبالتالي الابيديرمس بيبروليفريت وبيعمل مشكله. نظريه البيضه ولا الفرخه؟ هو ايه اللي جه الاول؟ ودي نظريه انا اخترعتها كده في السورايسز والله اعلم يعني. جينا بقى في بارت 2، احنا عايزين نتكلم على العلاج. النهارده هنتكلم على العلاج، واعتقد كلامنا على العلاج ده احنا ممكن نقعد ساعتين ثلاثه. انا هحاول ان النهارده الويبينار يبقى كونسايزد، مش عايز اتكلم كتير، عايز ابقى تارجتد، مش عايز احكي حكاوي كتير. انا كمان سفري بكره ان شاء الله، مسافر ايطاليا، وطيارتي الاقلاع من مطار القاهره يمكن الساعه 7 صباحا، بس انا اصريت اعمل الويبينار. عندي محاضره في مؤتمر الجمعيه الايطاليه للامراض الجلديه، ده مؤتمر عتيق جدا، المؤتمر رقم 96 ليهم. واحد لما بيقف قدام الارقام دي ياه، عملوا 96 نسخه من المؤتمر، حاجه جميله قوي. فعندي بكره ان شاء الله دعواتكم بالتوفيق، وربنا يكرم يعني ان شاء الله. اتكلم في حاجه توبيك جديد خالص، وبحث كده كنا عملناه، وان شاء الله ابقى ايه ممكن اديكم ساينوبسس عنه لما ارجع باذن الله. العلاج، احنا بنعالج مريض الصدفيه بالتوبيكال، بالسيستميك، بالبيولوجيكال، بالناتشورال ثيرابي وهنتكلم عليه، وبالفوتوثيرابي. مريض داخل لي اكيد انا بفكر اديله كريم ايه، يا ترى هديله توبيكال ستيرويد، ولا هديله توبيكال ساليسيليك اسيد، ولا هديله توبيكال كالسينورين انهبيتورز، ولا هديله توبيكال تار، ولا اديله ايه؟ هنتكلم في ده. وامتى اديله ايه؟ ده برضه مهم. طب السيستميك هياخد تراديشنال ثيرابي، ولا احنا في الايرا بتاعت البيولوجيكال وبدانا نكتب بيولوجيكالز كتير، ويمكن زملائنا في الخليج العربي علشان عندهم انظمه تامين صحي قويه بتدعم حته البيولوجيكال ثيرابي، ده بيتكتب وبيتكتب بشكل عنيف جدا عندهم، يمكن الاكسبرتيز بتاعهم فيه بقى عالي جدا. يا ترى مريض الصدفيه نقول له يتعرض للشمس ولا ما يتعرضش للشمس؟ يا ترى موضوع سفاجه والغردقه والكلام ده هل له دور في علاج السورايسز زي ما هو يشاع؟ هل البحر الميت وحاجات البحر الميت تنفع ولا ايه؟ والفوتوثيرابي هنحاول نعمل ساينوبسز على كل حاجه. فهمك للباثولوجي بقى اللي احنا تعبنا قلبنا، والبيضه ولا الفرخه والهايبر بلوريفريشن والرسومات اللي عملناها بايدينا والديجيتالايزد الهاند رايتنج ده هينعكس على العلاج. انت لو فهمت الباثو فيسيولوجي بتاع السورايسيس اكيد هتفهم ميكانيزم العلاج ماشي ازاي. فانا قسمتهم لثلاث حاجات. احنا قلنا في الهايبر بلوريفريشن الادويه اللي تشتغل عليها هي الميزوتريكسات، الاسيتريتين او الريتينويدز عموما يعني، الفوتوثيرابي بيشتغل على النقطه دي، والتوبيكالز توبيكال تريتمنت كلها معظمها بيشتغل على الهايبر بوليريفريشن، وان هي تقلل معدلات الهايبر بوليريفريشن. طب يا ترى ايه اللي بيشتغل على التي ليمفوسايتس؟ مينلي السايكلوسبورين مينلي، لكن والله الفوتوثيرابي ده كمان له اميونولوجيكال رول، انا حطيته في خانه الكيراتينوسايت بروليفريشن علشان ده الميجور افكت بتاعه، لكن هو له اميونولوجيكال رول. والسبيسيفيك بقى باثوجينيسيس تشين، انترليوكين ايه بيأكتيفيت انترليوكين ايه بيأكتيفيت ايه بيعمل ايه، التشين اللي احنا شرحناها المره اللي فاتت البيولوجي بيشتغل على ده. فانت عمرك ما هتفهم بيولوجي غير لما ترجع لبارت 1 اللي اعتقد انا حطيته على اليوتيوب تفهمه علشان تفهم بيولوجيكال تريتمنت بعد كده. هنبتدي بالتوبيكال ثيرابي. اول حاجه في مريض السورايسيس وهتستغرب هذا الكلام هو المويسترايزر، وخدها مني انا الدراسات ستثبت، انا بقول لك شيء في المستقبل اهو، بس خده مني برضه، الدراسات ستثبت مستقبلا، ودي دراسات انا حتى انرولد فيها وشغال عليها، ان في ابيديرمال بارير ديفكت في السورايسيس زيه زي الاكزيما تمام، مش تمام بس زيه زي الاكزيما از كونسبت. فكره الكلام زمان ما كانش كده، الكلام زمان لا، ده الابيديرمال بارير في السورايسيس انتكت جدا، ده مريض السورايسيس ده صعب يجي له سكندري انفكشن،
لكن في الحقيقه لا، ده الابيديرمال بارير فيه مشكله، وفي حالات موثقه ان هي كانت متشخصه از اكزيما في بدايه الامر، ومتشخصه كلينيكال وباثولوجي، وبعد فتره التشخيص اتغير تماما وبقى سورايسيس. يعني وكأن السورايسيس جه في صوره اكزيما في البدايه، وجه بصوره اتشنج عنيف وابيديرمال بارير بايزد، وعلشان كده قلنا عليه اكزيما كلينيكالي. لكن لما تابعنا المريض و اكتشفنا انه سورايتك بيشنت. انتبه لهذا الامر. كنا زمان كونسبتد ان عين الاكزيما ده في وادي وعيان السوراسيس ده في وادي اخر، وان مفيش جمع بين الفكرتين او بين المرضين. بدأنا نتكلم دلوقتي والكلام يقول لك لا، سورايسيس اكزيما دو اكزيست. هل بيجوا مع بعض، ولا الكونسبت بتاعهم قريب لبعض، ولا القصة ايه؟ ده حتى من ضمن المحاضرات اللي انا كنت عملتها كانت اسمها Investigations in Psoriasis، واعتقد ان لم تخن الذاكره انا رفعتها على اليوتيوب. قلت لك ان الباثولوجي نفسه بتاع السورايسيس ممكن يبقى مخطئ شويه مع حالات كرونيك اكزيما. يعني في حالات كرونيك اكزيما بتميمك السورايسيس هيستوباثولوجيكال. يبقى واضح ان الابلكيشنز اوف مويسترايزرز وايمولينت في عيان السورايسيس ده مش كلام فارغ، ده مش مال وروشيت. عشان كده حطيته لك رقم واحد. أرجوك، مريض السورايسيس should be moisturized, should be prescribed good emollient to his skin. كمان الانستراكشنز العامة أنا دايما بقولها زي الاتوبيك بيشنتس. أنا دايما في عيادتي عامل هذا ال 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 يعني بغششكم أهو، اعملوها في عياداتكم. عامل هذه الوثيقة أهي، يعني هي ورقة كرتونة صغننة طابع منها كمية كبيرة قوي ومخليها جنبي، اللي هي انستراكشنز لمريض الحساسيه. كاتب كده بالعربي، يعني انا كاتب كده اهو: تعليمات هامه لمرضى حساسيه الجلد والاكزيما، العنايه اليوميه، كيفيه الاستحمام، الملابس. مخليها جنبي. مريض الصدفيه بديله ورقه زي دي، اقول له نفذ اللي موجود جواه. ازاي تستحمى without rubbing your skin، ازاي تستحمى بدون هارش ديترجنت، صابون قوي، ازاي تستحمى وتحط ايمولينت بعد الحمام، وكاتبها له باللغه العربيه لان انت بتعامل المريض العربي. ودي موجوده من واقعيتي خلاص. دي نمره واحد. الساليسيليك اسيد ودوره الجميل جدا. انت امتى تستخدم ساليسيليك اسيد في مريض سورايسيس؟ وده سؤال انا بدسكاس مع حضرتك كده هوت كاني بمتحن او كاني في لجنه امتحان، وبأطلق العنان لخيالي شويه اني استرجع الكلينيكال تايبس اوف سورايسيس علشان اوظف الساليسيليك اسيد في الكلينيكال تايبس دي. اكيد لو انا بتعامل مع بالمو بلانتر سورايسيس، وقلت لك ان البالمو بلانتر سورايسيس ممكن يجي اكساجريتد بلاك تايب هنا، وممكن يجي باستولر، وممكن يجي ميكسد، وممكن يجي بقى التايبس بتاعت الايه، الاكرو درماتايتس كونتينو اوف هاليبو والحاجات دي. لكن لو هو بليك وجاي هنا واكستنسيف في الثيك سكين، ده اكيد اختياري للساليسيليك اسيد هيكون موفق. طب اكتبه بنسبه كام في الميه؟ الساليسيليك اسيد بنكتبه بتركيزات 3% وانت طالع. يعني حتى 3% ده ما بيبقاش له بروبر كيراتوليتيك اكشن قوي، ده ممكن يبقى له فانجستاتيك اكشن. لكن 6% و9% اللي هو مثلا ساليسيليك اسيد 10% ان اوينتمنت بيز او ان فازلين، ده ممكن يبقى له جود كيراتوليتيك اكشن. فلو العيان عنده اكستنسيف سورايسيس في البالم او في السول، اقدر اكتب له ساليسيليك اسيد بشكل جيد جدا. طب ما انا ممكن اديله ساليسيليك اسيد لوسيون او لوشن واستخدمه في السكالب، لان عاده بيبقى فيه اكسس سكيلينج موجود في السكالب، وده بيضايق العيان جدا، ومحتاج بيز على هيئه لوسيون او لوشن، ولو حتى شيكي لوشن علشان استخدمه، وفي ساليسيليك اسيد محطوط على السكالب من اول تركيزات 3 و5 و6 و9 اب تو 9 ممكن استخدمها على الايه، على السكالب. يبقى دول الحاجتين اللي هستخدم فيهم ساليسيليك. بتلاقي كوميرشال تريتمنت وكريم، مش كريمز، اوينتمنت بيبقى فيها ستيرويد وساليسيليك اسيد
كومباينيشن ده كمان موجود ونقدر نستخدمه. طيب هديك حته كده حته بس انا برضو ما قلتش حاجه. طيب هو الساليسيليك اسيد ده نوعه ايه؟ ده مش بيتا هيدروكسي اسيدز؟ وات اباوت الفا هيدروكسي اسيدز؟ الجلايكوليك اسيد واللاكتيك اسيد وضعهم ايه في السورايسيس؟ البيلينج احنا مش بنستخدمهم في البيلينج؟ مش احنا قلنا اشطر دكتور تجميل هو نفسه اشطر دكتور جلديه؟ وده كان من ضمن الاوف ليبل يوز للبيلينج ايجنتس والبيلرز. وساعتها لما شرحت البيلينج اذا سمعتوني قبل كده قلت ان احنا ممكن نستخدم الالفا هيدروكسي اسيدز ان كولد كريم بيز ونعالج بيها الاكستنسيف بلاك سورايسيس. بس انسى المعلومه دي، هو يعني اسمعها ما تطبقهاش قوي لانه مش موجود في الماركت حاجات زي ده كتير، وفي ريسيرش احنا شغالين عليه في هذا الامر ونشوف هل هو effective وفور هاو لونج effective وحاجات من دي. old is gold، دايما الحاجات القديمه ما زال لها الثقل والوزن الجميل. دكتوره وفاء ازاي حضرتك، اخبارك؟ الكولتار الجماعه الالمان ما بيعالجوش سورايسيس بدون تار حتى الان، حتى الان. وحتى الجيو كيرمان ريجيمن والحاجات اللي موجوده في الكتب دي ستيل ان اكشن في المانيا. اللي هو احنا تقريبا ما عدناش بنطبقها، ان انت تحط التار وتعرض المريض للفوتوثيرابي، ما عدناش بنعمل ده، لكن هم ستيل بيستخدموه. احنا بنستخدم التار توبيكال وبنحطه ايفن كشامبوهات آم آم على السكالب والسكالب سورايسيس. طيب المايلد ستيرويدز، وخلي بالك من كلمه مايلد لان التوبيكال ستيرويدز احنا اجينست اول ذا تايم في استخدامه في الصدفيه الا في حالات محدده وانا هذكرها دلوقتي. اول حاجه زي النيل سورايسيس. النيل سورايسيس ستيل ذا فيرست لاين تريتمنت هو الانترا ليجينال ستيرويد اللي هو الانترا ليجينال كيناكورت. طيب وايه تاني؟ وفي حاجه اسمها الروبيويد ثورايسيس، الروبيويد سورايسيس اللي هو سورايسيس اكستنسيف وبليك وعنيف وعامل هورن لايك ليجن، ده ممكن نحقنه ستيرويد ده كمان. لكن طلع من حساباتك السورايسيس فالجاريس العادي ده انك تستخدم له توبيكال ستيرويد ارجوك، الا في حاله واحده، المايلد توبيكال ستيرويد. لو هو فليكشرال سورايسيس ممكن استخدم مايلد توبيكال او ويك توبيكال ستيرويد. تمام، يبقى دي هي الحالات اللي نقدر نستخدم فيها الاستيرويدز في السورايسيس، وارجوكم غير كده ما تستخدموش بيرسي لوحده الا لو كومبايند مع حاجه ثانيه. الريتينويدز الحاضر الغائب، حاضر في الكتاب غائب في الممارسه. مين فيكم يا دكاتره بيكتب التازاروتين توبيكال في علاج السورايسيس؟ نادرا نادرا لما اشوف روشتات كده، كله دايما بيبقى مايندد كله دايما مايندد بالتوبيكال ستيرويدز وبالتوبيكال ساليسيليك اسيد والكلام ده. لكن احنا بنستخدم التازاروتين احيانا جدا خالص في حالات السورايسيس، وبنستخدمه كمان في النيل سورايسيس لان الريتينويدز بتعمل بيتر ديفرنشيشن. ال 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 سؤال حد بيقول لي التوبيكال ستيرويدز ليه ما نستخدمهاش؟ لا، التوبيكال ستيرويدز بقوه هتحول الكلاسيك سورايسيس فالجاريس دهوت للباستولار سورايسيس، وده اشهر سبب لحدوث الباستولار سورايسيس، فرجاء ما تستخدموش يعني الا بحرص وتبقى عارف انت بتعمل ايه. الانثرالين وده واحد من التار ديريفاتيفز كمان بنستخدمه. وطبعا بنستخدم الكالسيونورين انهابيتورز اللي هو البيميكروليمس والتاكروليمس اللي هو الإليديل والبروتوبيك. الإليديل 1% والبروتوبيك له تركيزين 0.03% في الأطفال و0.1 في أكثر من 16 سنة في الأدلت. تمام؟ طب امتى نستخدم الكالسيونورين انهابيتورز في السورايسيس؟ اولا لو في سورايسيس عنده سايد افكت
من التوبيكال ستيرويدز. يعني مريض سورايسيس وفي هايبوبيجمنتيشن وفي مشاكل، ارجوك ما تحطش بقى اي توبيكال فورمولا فيها ستيرويد واقلبها للكالسينورين انهبيتورز. الفليكشرال سورايسيس بنستخدم فيه الكالسينورين انهبيتورز. الفيشيال سورايسيس، البيري اوربيكولار سورايسيس، كل دي اماكن بنستخدم فيها الكالسينورين انهبيتورز، وبتبقى مخرج جيد جدا لحضرتك، لان الاماكن دي انا مش عايز فيها ستيرويدز. من الجلوكوما والحاجات دي بيحصل مشكله. لو احنا عندنا مثلا ايليت سورايسيس ده، احب استخدم قوي الكالسينورين rather than التوبيكال ستيرويد. يبقى دي هندس كلينيكيه من واقع عيادتي البسيطه في استخدام التوبيكال. خلاص، ونيجي بقى لحاجه مهمه جدا، الفيتامين دي. يا دكتوره الاء بتقولي الفيتامين دي، ايوه ده انا عامل له صفحه لوحده اهو، ما احطوش انا مع الناس التانيين. الفيتامين دي انالوجز تقريبا بقى الكورنر ستون في التوبيكال تريتمنت اوف سورايسيس. طب ليه؟ اسرح بخيالك وبعلمك في الباثوفيسيولوجي وارجع للباثوفيسيولوجي. للي فاكر من حضراتكم قلنا ايه؟ قلنا ان الكلام الجديد بيقول ان الدامج كيراتينوسايتس هي اساس المشكله، او البريماتيور ستريس، او عفوا البريماتيور ديث، او الاسترس على الكيراتينوسايتس هو اللي بيخليها تطلع السيلف دي ان اي والسيلف ار ان اي بعد الكيراتينوسايت ديث يعني، وبيبقى كومبايند مع حاجه اسمها ال 37، وده واحد من الكاثيليسيدنز. الفيتامين دي ريسبتورز لها رول في الاكويليبريم بتاع الكاثيليسيدنز في التيشو. دي نمرة واحد. نمرة اتنين، كل الاميونولوجيكال سيلز تقريبا ليها فيتامين دي ريسبتورز، والفيتامين دي ريسبتورز اتس ا نيوكليير تايب، مش في السيل وول، دي موجوده جوه النيوكليوس على طول. فبتشتغل على الجينوم بتاع الخليه، وبيشتغل على الدي ان اي والار ان اي بعد كده، وبيبدا تعمل موديفيكيشن لمور بيبتايدز اللي هي بتنهانس او بتلسن الانفلاميشن. فالفيتامين دي ريسبتورز لازم تبقى مايندد انه موجود في البي ليمفوسايتس والتي ليمفوسايتس. حتى الانيت اميونيتي سيلز دي ناتشورال كيلر وبتاع، قال لك انه فيها، والماكروفاجز فيها فيتامين دي ريسبتورز. فبقى الكورنر ستون في التوبيكال تريتمنت، لانه بيبلاي على الاميونولوجيكال بوينت في السورايسيس. الفوتوثيرابي احنا بنعالج بايه؟ بنعالج بالنارو باند الترا فايولوت بي، او بنعالج بالبوفا، يا ده يا ده. طيب اللي اخذ الابر هاند في التريتمنت هو النارو باند يو في بي. هو اللي واخد الابر هاند، لانه السايد افكت بتاعه، السايد افكت بروفايل بتاعه دايما لو، والافكاسي عالي، فليه ما استخدموش؟ فالنارو باند ده بستخدمه في الاكستنسيف سورايسيس، في المودريت سورايسيس، بستخدمه كادجوفنت، بستخدمه حتى ايفن في الاريثروديرميك سورايسيس، في السورايسيس ان بريجننسي، كل ده بستخدم فيها النارو باند الترا فايولوت بي. البوفا بستخدمه في الاكستنسيف بليك سورايسيس which is not responding للنارو باند الترا فايولوت بي، فدايما بيبقى اوبشن بلان بي على طول، علشان السايد افكت بروفايل بتاعه، وانه تقدر تقول ان انا عندي limited number of sessions في البوفا. يعني يقال ان انا ما اقدرش ادي اكتر من 200 او 200 سيشن اوف بوفا علشان الفير اوف سكواماس سيل كارسينوما ديفلوبمنت. فدايما النارو باند ياخد الابر هاند. في حد شاطر كده دكتوره الاء دايما معانا في في المحاضرات، وتقول لك الاكزايمر. الاكزايمر ده طبعا من الحاجات الجميله جدا، واحنا بنستخدمه في السورايسيس بالذات، في سبيشال تايبس اوف سورايسيس زي السكالب سورايسيس، زي النيل سورايسيس، زي البالمو بلانتر سورايسيس. حاجات تارجتد فوتوثيرابي تقدر تستخدمه، بيجيب نتائج جميله جدا. بس هو الفوتوثيرابي ليه جميل وليه بيجيب نتائج ان جنرال؟ لازم تبقى عارف ان هو بيشتغل على حاجتين. اول حاجه بيشتغل على البروليفريتنج سيلز دي، بيسلو داون البروليفريشن، والاهم انه بيشتغل از اميونولوجيكال كاميونوموديوليتور. كلمه اميونوموديوليتور دي انه بيحسن من الكفاءه المناعيه للجلد.
يقال ان اللانجرهانز سيل والدندريتك سيلز عموما بتبدا يحصل لها داون ريجوليشن ابون فوتوثيرابي. والداون ريجوليشن لللانجرهانز سيل اللي هو الانتيجين بريزنتنج سيل والدندرايت سيل او الدندريتك سيلز عموما في الابيديرمس والديرمس، ده المفتاح بتاع بدايه الباثوفيسيولوجي بتاع السورايسيس. انا بقلله بالفوتوثيرابي، ده مهم جدا. بيتعمل من 2 ل3، في بعض الحالات احيانا يبقى 4 مرات اسبوعيا لو الحاله سيفير. وبيدنوا العيان لحد ما يحصل كلينيكال ريميشن، وبعدين نبدا نسحب الدوزز بتاعه الفوتوثيرابي شويه شويه. يعني انا لو بعمل 3 مرات في الاسبوع يبقوا مرتين، يبقوا مره، يبقى مره كل اسبوعين، مره كل 3، مره كل شهر. ما بوقفش الفوتوثيرابي مره واحده. نيجي للسيستميك سورايسيس. الرسومات اللي بالايد الجميله اللي شرحناها في بارت 1. احنا قلنا احنا عندنا 3 مشاكل اساسيه في السورايسيس as a pathology. عندي proliferation، عندي blood vessels engorgement في الدرمس، وعندي الليمفوسايتس الموجوده او المونونيوكليار سيلز الموجوده في الدرمس. 3 مشاكل. فالمشكله الثالثه بتاعت البروليفريشن دي الميزوتريكسيد بيشتغل عليها كويس جدا، علشان كده احنا بنسميه انتي ميتابولايت. وده نوع من، بص، الميزوتريكسات ده الجولد ستاندرد تريتمنت للسورايسيس. يعني حتى ايفن دراسات البيولوجيكال لما بيشوفوا الافيكاسي اوف بيولوجيكال ثيرابي بيعملوا له كومباريتيف ستادي مع الميزوتريكسات. فميزوتريكسات في السورايسيس ده حاجه لا غنى عنها، لا غنى عنها. ولكن فهمك لهذا الامر لابد ان يكون عالي جدا. ممارستك الاكلينيكيه في الميزوتريكسات مهم جدا، ازاي تعرف تديه والجرعه وتتابع العيان ازاي والحاجات اللي تتابعها والحاجات. انا هحاول اقولها فيربالي لان انا مش كاتبها في الباوربوينت. اول حاجه الميزوتريكسات هو دواء بطيء في عمله وليس سريع. فانت لازم تقول لعيانك اول ما يخش لك من باب العياده وتكشف عليه والديزاين في دماغك البلان اوف تريتمنت ان الميزوتريكسات هيبقى كورنر ستون ان هيم، لازم تقول له 3 مانثs. حضرتك احنا هناخد الدواء 3 شهور ونعمله تقييم. بنقيم مبدئيا بعد شهر ونص، بعد 6 اسابيع، لكن التقييم للعلاج في نجاحه ومن فشله بعد 3 شهور. ده ميزوتريكسات. فاذا هو بطيء. ليه بطيء؟ لانه بيشتغل على الحته دي. هو انتي بروليفراتيف مينلي. له انتي انفلاماتوري بروبرتيز، وساعات بيشتغل على الاميونيتي وبيقلل منها. كل ده كلام جميل، لكن هو المين اكشن بتاعه في السرايسز هو از انتي بروليفراتيف. فلازم تطول بالك مع العيان والديزاين المريض ده انه هياخد الميزوتريكسات not less than 3 months. ولو نجح هتكمل معاه 3 شهور كمان او سنه الى ان يشاء الله. حلو كده؟ الميزوتريكسات في ناس وبعض البروفيسورز وبعض المدارس الطبيه ستيل انسيست على الثيرابيوتيك، انا اسف، على التستنج دوز بتاعته، لانه له مشكله على الليفر وبيخافوا هم منه. وانا على فكره مع هذا الراي. هذا الراي سهل تطبيقه لو هتدي ميزوتريكسات اورال تابلتس، لان الميزوتريكسات اورال تابلتس ال1 تاب فيها 2.5 مللي جرام من الميزوتريكسات. عادة لما بندي العيان ادوز اوف 15 مللي جرام بير ويك ميزوتريكسات، بندي حضرتك قرصين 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 كل 12 ساعة على مدار يوم ونص أو على مدار 36 ساعة. فبالتالي التستنج دوز بالاورال 5 مللي جرام ده يبقى محبذ جدا، ويا ريت تديه وتعمل اسسمنت بعد اسبوع بالليفر انزيمز. تعمل البيزك وتدي ال 5 مللي جرام، وبعد اسبوع تعمل اسسمنت تاني. لو لقيت الدنيا تمام، وهذه هي القاعده ان شاء الله، فبتبدا تدي الفورمال دوز بتاعتك اللي هي بتستارت من 15 مللي جرام بير ويك up to 25 milligram per week up to in special cases to 37.5 milligram per week. حلو؟ دي كبداية. الميزوتريكسيت لازم لما تبتدي تعمل دوكيومنتيشن بالديت
بتاعه انا هبتديه يوم 1/7 مع المريض ده. في الملف بتاعي اللي المفروض هو لسه في حد فيكم بيكشف على عيان بدون ملف؟ لازم ملفات المرضى اهي، لازم المريض بس علشان المرضى ملف وعنوانه لازم، وجالي كم مره واول مره جالي امتى، ده مهم جدا بالذات في الميزوتريكسات علشان الكيوميليتيف دوز بتاعته، ودي ميديكو ليجل وبينك وبين ربنا، بلا ميديكو ليجل بلا بتاع، بينك وبين ربنا العيان ده بدأ امتى على الميزوتريكسات، علشان بعد فتره سنه او سنتين او 3 او 2.5 سنين او هحسب له الكيوميليتيف دوز اللي خدها معايا واقول له بص احنا مش هندي ميزوتريكسات تاني، وتعالى اما انقلك بقى ندي سايكلوسبورين ولا نشوف هندي لك ايه حاجه تانيه. فده مهم، دي تاني تريك في الميزوتريكسات بريسكريبشن. تالت تريك، تدي اورال ولا تدي انجكشن؟ شور الانجكشن از بيتر، لان الاورال بيعمل جي اي تي ابسيتس اكتر من الانجكشن فورمولا. طب والانجكشن فورمولا تديها subcutaneous ولا اي ام؟ it's better to be given subcutaneous، لكن اي ام ممكن تشتغل، لكن subcutaneous تكون افضل. بتبريسكرايب فوليك اسيد معاه، النيو ليترشر بيقول لك it's not a must to take everyday folic acid. كنا زمان نقول للمرضى وما زلنا بعض المدارس ندي فوليك اسيد 5 مللي جرام بير داي every day except the day of injection. دلوقتي بيتكلموا انه لا، ادي فوليك اسيد once or twice per week، مفيش داعي تدي every day للفوليك اسيد. ده الكلام الجديد. الميزوتريكسات بيتابع بعد شهر وبعد 3 شهور وبعد 6 باللاب اللي هو الليفر انزيمز، وبتعمل الكرياتينين كمان واليوريا، وتعمل السي بي سي، وده مهم جدا. السي بي سي is a must in follow up investigations of methotrexate علشان انت بتخاف من الابليتيف انيميا، من الابلاستيك انيميا عفوا. العيان الميزوتريكسات المدخن لازم تعمل له شيست اكس راي بيفور يو ستارت ميزوتريكسات فور ميديكو ليجل بيربس. هو في الحقيقه الافضل مدخن ولا غير مدخن، لكن بالذات العيان السموكر ده بالذات لازم تعمل له شيست اكس راي فور بيزك دوكيومنتيشن فور هيز لانج ستاتس قبل ما تدي الميزوتريكسات، عشان بيعمل لانج فايبروزس في بعض الحالات. فلو اتفاجئنا ان في emphysema او interstitial lung disease او whatever later on with such patient، لازم هتوه هو بسبب التدخين ولا بسبب الميزوتريكسات، فلازم تعمل له chest x-ray. مريض الميزوتريكسات ارجوك الميل، ارجوك اعمل له سيمن اناليسيز برضه بيزك قبل ما يبتدي، لحسن يكون هو اوليجو اسينوزوسبرميا قبل ما يبتدي الميزوتريكسات، وتعمل له فولو اب بعد كده تلاقيه اوليجو اسينوز ما تعرفش ويتش اوف ويتش، فتديه وتعمل له سيمن بعد ما تديه ب3 شهور و6 شهور، علشان هو ازاميل ممكن ينضر في الليله دي. ده مهم. طب ولو لقيته بيديكلاين معاك لازم تعمل له كرايو بريزرفيشن، لازم المريض ده يعمل حفظ لعينات السائل المنوي ان سيمن بانك في اقرب مركز اكزي جنب حضرتك. ده مهم. الكلام ده مش موجود في الكتب قوي، واحيانا بيتوه بين السطور. الكونترا انديكيشن للميزوتريكسيت الابسوليوت التي بي، ونحن في بلد التي بي انديميك حضرتك، فعشان كده اضف لفوائد التشيست اكس راي انه لو العيان ده اولد تي بي هيبان في التشيست اكس راي، فخلوا التشيست اكس راي بليز انه ابراكتس في عيان الميزوتريكسات، لانه لو هو اولد تي بي وعمل وخد ميزوتريكسات عملك طيب مش اسود، مش هقول عملك اسود لان هيحصل له فلير للتي بي الحاله اللي عنده. طب انت مش خبير اكس راي، حضرتك هتعمل اكس راي وتجيب الريبورت عليها من الايه، من مركز الاشعه او دكتور شيست يبص عليها. طب ولو شاكين اعمل الكوانتيفيرون ده يتعمل، وتاخد تشيست اللي هو مالتي ديسيبلينري تيم ابروتش بقى، تبعت لدكتور تشيست وتاخد رايه نديله ولا ما نديلوش. طبعا عيانين اللي عندهم اتش اي في، الليمفومز،
بيبتيك السريشن ده ابسوليوت كونترا انديكيشن للميزوتريكسين، ده مهم جدا. اسيتريتين من الادويه الجيده، ما بيتاخدش في كل انواع السورايسز، ممكن في البلاك سورايسز يجيب معاك، لكن في الحقيقه هو يجيب اكتر في البالمو بلانتر سورايسز وفي النيل سورايسز، وممكن السكالب سورايسز يجيب معاهم كويس، وطبعا يجيب في الباستولار سورايسز برضه. يعني دي شويه التايبس او الكلينيكال تايبس اوف سورايسز اللي بتريسبوند بيتر للريتينويدز ان جنرال، والاسيتريتين على راسها. لا تنسى مريض الاسيتريتين ده فيميل تشايلد بيرنج بيريود اوت اوف يور سكوب خلاص، الا لو مريضه بقى عملت ربط مبايض، مريضه واخده عامله حاجه كده اللي هو يعني خلاص انا كده كده مش هخلف تاني، ممكن تديلها، وان كان في ناس اجينست برضه، بس واحده رابطه مبيض ده خلاص اديلها بقى وخلاص، او ما بعد سن ال 45 سنه. مريض الاسيتريتين ما يتبرعش بالدم، مريض الاسيتريتين بيحصل له كيلايتس عنيفه، مريض الاسيتريتين ما تديش الدوز اللي مكتوبه في الكتاب ال 1 ملغ بر كي جي ولا حتى ال 0.5 ملغ بر كي جي، بتدي جرعات اقل وتعمل حاجه اسمها جراديوال اسكاليشن، ترفع درجه درجه، علشان الكيلايتس عنيفه جدا والعين ممكن ما يوقف، وممكن قلنا الابيديرمال بارير عنده يبقى اندينجرد. الاسيتريتين من الحاجات اللي بتكس تايم برضو، ما تستعجلش، بنديه 3 شهور ونحكم بعد 3 شهور. بنعمل الانفستيجيشن بانلز، حضراتكم اكيد عارفينها، ممكن تريفير للتكست، مش هتكلم فيها كتير. ده بالنسبه للاسيتريتين. في كلام على كفاءه الايزوتريتينوين في الاسيتريتين، but according to my في اسمه ايه ده السورايسز، according my expertise مش كفاءه الاسيتريتين خالص خالص، لكن في بعض الاستاديز اتعملت على الايزو وبيقال انه فعال. انا according to my expertise يعني حالات تستجيب حالات لا، ما نقدرش نقول ان هو زي الاعمده الضخمه في العلاجات زي السايكلوسبورين زي الحاجات دي. السايكلوسبورين دواء عبقري ودواء جيد جدا، لازم تبقى فاهم فارماكو داينامكس بتاعته كويس جدا، وتبقى عارف هل هو اللي هو النورمال فورم بتاعته ولا المايكرونايزد فورم، لان الدوزج بتختلف. المايكرونايزد فورم ما عندناش بندي ال 5 ملغ بر كي جي، بندي جرعات اقل 2.5 و3 علشان امتصاصه من الجي اي تي احسن كتير. لازم تبقى عارف ان السايكلوسبورين مشكلته دايما في الرينال سيستم والهايبرتنشن والهايبر ترايجلايسيريديميا والهايبر كوليستروليميا. لازم تبقى تعمل البانل دي طبعا وتتابع المريض، وبرده قصه الليمفومز، والمريض لو عنده هيستوري للليمفومز او هوجكن او نون هوجكن والحاجات دي، ده ابسوليوت كونترا انديكيشن، لان الدواء ده بيزود الشانسز تو جيت ليمفومز. الدواء ده دوز ديبندنت، يعني ممكن تدي العين 2.5 ملغ بر كي جي واستجابته ضعيفه، لما ترفع ل 4 ملغ بر كي جي او 5 ملغ تلاقي استجابته بقت حلوه وجيده. السايكلوسبورين is a rapid drug in response، يعني التأثير بتاعه بيبان بسرعة، يعني أسبوع التاني التالت. لو السايكلوسبورين بعد شهر أو 6 أسابيع ملوش أي تأثير significance مع العين بتاعك، وقفه وريفايز الدايجنوزس بتاعك، جايز ما يبقاش سورايسيس، جايز حاجة تانية، وما تديش سايكلوسبورين تاني لأنه مش هيستجيب. فإذا هو عقار سريع. البيولوجيكس، بصوا بقى، زمان واحنا صغننين نواب كده كنا نيجي عند الشابتر بتاع البيولوجيكس ده ولا كنا نقراه، انا بصريح معاك. وكيف اقرا شيء لا امارسه؟ دايما لما بشرح محاضرات بقول ايه المعلومه التي ليس لها تطبيق على المريض كلينيكيا من حقك تنساها، مش ما نحاسبكش قوي، ممكن ترجع تقراها تفتكرها، لكن كل فسفوسه ليها تطبيق على المريض لازم تحفظها. يعني لما اجي اقول لك مثلا هو الباثوفيسيولوجي بتاع السورايسيس ده دوشه ووجع دماغ، لا ده لازم تحفظه لانه له تطبيق في العلاج، تبقى فاهم العلاج بيشتغل ازاي. والبيولوجيكس دلوقتي احنا عندنا كام بيولوجيك بيعالج صدفيه؟ اديني رقم، اديني رقم، انا مش هقلب الصفحه الا من الدسكشن كده، حضراتكم تقولوا لي كام
دواء بندي، كم دواء اف دي ابروفد للسورايسيس؟ اديني عدد، اخبط عدد من واقع خبرتك كده. تقريبا كم واحد؟ الاء قالت لك انا اعرف 3. روفان ادت في العالي قوي قالت لك 10. شيرين قالت لك 10 تقريبا. طب ما ينفعوش يبقوا 7؟ حد قال لك 5؟ احنا عندنا 13 تو بيست اوف ماي نولج. الله اعلم النهارده في ايه، جايز النهارده عملوا ديكلير ولا عملوا اف دي اي كليرنس الدواء جديد، الله اعلم. احنا كل يوم في الجديد. تو بيست اوف ماي نولج هم 13 دواء، ورقم 13 ده رقم نحس، بس هو رقم 13 دراج. 13 طب ليه اهميه البيولوجيكس بالشكل ده؟ بصوا بقى، هو بارت 3 بارت 2 النهارده ده انا بعمل اوفرول سكوب على التريتمنت. بارت 3 ان شاء الله اللي هيبقى جاي في السورايسيس بعد ما ارجع من ايطاليا بقى، كان لي عمر ان شاء الله، هيبقى بيولوجيكال بس. هاخدك من ايدك كده خالص زي ما شرحنا في الباثوفيسيولوجي، ويعني ايه بيولوجيكال، وده بيعملوه ازاي، ده وضعه ايه، وايه الاماب ده، وايه الاسامي العجيبه اللي بنسمعها ده، من البدايه للنهايه لحد الدواء رقم 13 الابروفد في السورايسيس. وكل واحد انت تديه وايه اهميته، وامتى ندي ده وامتى ما نديش، وايه اللي علّى، كلهم بيعلوا على بعض، ده افضليته في ايه وده، وهكذا. البيولوجيكالز بتضرب التشين بتاعت الباثوجينيسيس اللي احنا شرحناها في بارت 1، ولو انت ما سمعتهاش ارجع اسمعها على اليوتيوب. البيولوجيكالز اهم ادي ال 13، عد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 بيولوجيكال. خلاص. في واحد ممكن يقول لك لا الاباتا سبت ده مش بيولوجيكال وهو يعتبر انفيوجن مولكيول. ماشي يا سيدي، 12 13 مش هنفرق كتير. شايف الاسماء العجيبه دي؟ ايتانرسبت، اديليموماب، انفليكسيماب، اوستيكينوماب، اكسكيزوماب. يعني هنفهم ان شاء الله في بارت 3 هيبقى ديديكيتد للبيولوجيكال. انت لازم تفهم حتى لو ما عندكش فرصه تكتب في روشته. يعني انا شخصيا مش هكذب عليك واقول لك انا بكتب البيولوجيكال كتير، لا، التشانسز بتاعته في روشته عندي ستيل ضعيفه، وده علشان الايكونوميك سيتويشن ليس الا، مش علشان الادويه دي وحشه. في كده مصطلح عايز اقول لك عليه، بيولوجيكس، شوف رغم الاهميه does not cure psoriasis. هي they are effective وفير effectiveness في السورايسيس، حلو كويس، لكن does not cure. فبالتالي اوعى تكليم ان اتس كومبليت كيور في السورايسيس، ده مهم جدا. ليه بنزلنا على البيولوجيكالز؟ لان السايد افكت بروفايل بتاع التراديشنال ثيرابي بتاعي بقى مشكله. ما هو الميزوتريكسات انا مش هقدر استخدمه اكتر من سنتين، السايكلوسبورين شرحه سنتين، الاسيتريتين مش في كل الاعمار اقدر استخدمه، وهكذا. وعلشان كده اخترعوا الكاروسيل بتاعت الايه، بتاعت السورايسيس دي، تدي له حبه ميزوتريكسات، حبه سايكلوسبورين، حبه مش عارف ايه، وترجع تاني للميزوتريكسات. فبالتالي هو ده السبب الرئيسي اللي مخلينا ان احنا نهتم بعلاج البيولوجيكال. تاني حاجه البريجننسي. والمرضى السورايسيس دول ده بيصيب 4% من البوبوليشنز، وبقت مشكله انك تعالج البريجننت سورايتك دي. والبريجننسي نفسه ده بريديسبوزنج فاكتور او تريجرنج فاكتور. خلينا نتكلم ليه الباستولار سورايسيس وليه الاريثروديرما، للانستيبل فورمز اوف سورايسيس. فبالتالي وجود ادويه نقدر نديها اثناء الحمل ده حاجه جيده جدا. الرسمه دي انا رسمتها بالتتابع في بارت 1، وقلت لك تيجي ازاي، لان اللي هيشوفها كده لاول مره هيتخض، يقول لك يا لهوي ايه ده وانا احفظ ده كله؟ لا احنا شرحناها ايه اللي بيحصل هنا، وده تعمل ايه، وده يسمع فين، وده يروح منين، وتبقى محفوظه في ذاكرتك وبيحصل عليها ابديت كل شويه. لكن البيولوجيكال انا هدي لك اكزامبل، بص كده، بيبدا يدي لك يعني مثلا يخبط لك حته في التشين بتاعت الباثوفيسيولوجي دي، يعمل لك بلوك زي الايتانرسبت والانفليكسيماب اللي هو الريميكيد والايتانرسبت. الريميكيد مثلا لما كنا بندي ريميكيد هو بيوقف التي ان اف الفا، والتي ان اف الفا دوره فين؟ ما هو
هو اللي طالع من الدندريتك سيلز، وهو اللي بيأكتيفيت التي ليمفوسايتس ليتر اون، فبيبلوك هنا الحته دي. طب يا ترى امتى ادي الانفليكسيميب؟ اكيد لو هتدي انفليكسيميب لعيان عنده سورايتك ارثرايتس مثلا، لان الرول اوف تي ان اف الفا في السورايتك ارثرايتس برضه موجود، وهكذا. طب تدي وانت بريجننت؟ طب تدي انفليكسيميب لعيان عنده ulcerative colitis او كرونز؟ هو ده بقى الكلام، which of which توظيف البيولوجيكال، لان المريض مش بيجي لك بسورايسيس بس، ده بيجي لك سورايسيس وبريجننت، وسورايسيس ودايبيتك، وسورايسيس وعنده سوريتك ارثرايتس، وسورايسيس وهايبرتنسيف، وسورايسيس وتخين هو مش هيجي لك مريض سورايسيس بس، ده هيجي لك كومبلكشن اوف ساينز اند سيمبتومز او ديس اوردرز كمان وكوموربيديتيز. فانت بتسلكت ايه اللي ينفع مع كل حاجه. ودي كانت محاضره انا عملتها زمان، ومش عارف تقريبا على اليوتيوب ولا لا، كنت عملتها اسمها psoriasis which drug for which patient، هتدي ايه لمين، وكنا عاملين فيها التباين ده، لو العيان هايبرتنسيف تديله ايه، وهكذا. مش وقته دلوقتي، احنا للجونيورز، ما ننساش احنا للجونيورز. الاستوكينوماب بيضرب ايه قدام حضرتك السهم اهو، السيكيوكينوماب والاكسكيزوماب بيضربوا ايه قدامك اهو. وبيبتدي الادويه دي تعلي على بعض، وصولا بالسكايريزي اللي لسه هينزل مصر خلال، او هو بالفعل يعني نزل بس ما تسعرش. السكايريزي بتاع افي ده نزل خلاص ومعلي قوي، معلي قوي، وواكل الجو في حته معينه، وتقريبا بدأ يبقى نمبر 1 في جايد لاينز دول كتيره جدا. كانوا في دول يحطوا مثلا، حطوا الكازنتكس فتره، وبعد الكازنتكس نزل التريمافاي علي عليه شويه في حته، دلوقتي السكايريزي معلي خالص، وبقى رقم 1 في جايد لاينز في دول كتيره. ودي السلايد اللي ورا. يا رانيا موجوده المحاضره دي على اليوتيوب يا رانيا. فالبيولوجيكس when to consider treatment when biologics بشكل عام لما التراديشنال ثيرابي فيل، او لو التراديشنال ثيرابي سبب سايد افكتس، او ان الحاله سو اكستنسيف وانت التراديشنال ثيرابي مش هيجيبها، او ان ال في افيلابيلتي ان احنا نستخدم بيولوجيكال مع العيان. خد سكرين شوتس اللي جاي، انا مش هقطنب عليكم اكتر من كده، دماغ الناس هتسيح. خد سكرين شوت لدي ولدي ولدي، ولو ما خدتش سكرين شوتس خالص خد سكرين شوت لدي، وهات البيبر دي ونزلها، وممكن تبص عليها في البيولوجيكال از انترودكشن. المره الجايه ان شاء الله هنبدا نعمل بارت 3 في السورايسز، وبكده يبقى انا خلصت السورايسز من وجهه نظري للجونيورز. طبعا في محاضرات سورايسز على اليوتيوب موجوده، بس ممكن تبقى ليفل اعلى او ليفل اقل من مستواهم، ممكن يبقوا يعملوه. انا هرجع اهو، ده خدوها دي ودي ودي، او الاحسن تنزلوا البيبر يعني يا جماعه وتقروها، مفيش مشكله. وبكده احنا خلصنا السورايسز. انا بشكر حضراتكم شكرا جزيلا. انا لو انيش عندي سفر بكره صباحا كنت قعدت معاكم اكتر من كده، يا دوبك اروح اجهز الشنطه. ادعوا لنا بالتوفيق في السفريه ديت. المؤتمر الرقم 96، وانا سعيد قوي بالرقم ده، للجمعيه الايطاليه للامراض الجلديه. هندي محاضره على ترم كده، يعني هقول لكم عنوان المحاضره هو سيرينجوماتس ديرماتيتس a myth or entity does exist. الكلام اللي انا بقوله ده ممكن يبقى صعب شويه على بعض الناس، لكن هو السرنجوما فيها فرق ما بين الايرابتيف سرنجوما والكلاسيك سرنجوما، دي فكره البحث اللي احنا اشتغلناه ده as a clinical points. يعني دي بتبقى سكين كولرد، ودي انفليمد، وممكن اريثيماتس وحاجات كده. فهي الفكره ان احنا هل ده زي ده، وهل بالباثولوجي الاثنين زي بعض، ولا ممكن الارابتيف ده يكون في انفلاميشن هو اللي بيبرسيدنج، وبعد كده بيحصل الارابتيف سرنجوماس. وده طبعا مهم فور سيك اوف تريتمنت، لان احنا بنبقى حزينه جدا لما يجي مريض ارابتيف سرنجوما وتقول له للاسف ما عنديش علاج لحضرتك.
بشكر حضراتكم شكرا جزيلا. ان شاء الله تابعوا صفحتي على الفيسبوك. انا برضو عندي خبر جيد قبل ما اقفل. انا في المركز اللي انا فيه ده بتاعي دهوت، والمركز القاهرة، دايما بندي opportunity للworking والtraining. فان شاء الله احنا عندنا 2 slots فيديو، ونقدر ان احنا نادمت ونبعت السيفيهات بتاعتنا. ان شاء الله انا هبص على السيفيهات بنفسي، وهنعمل انترفيو للي حابب يشتغل معانا ويتعلم. احنا هنا في المركز بنشتغل يعني بفكر ساينتفك جدا. حتى الاستاتيك ميديسنز احنا بنعملها based upon evidence based statics. ما بنشتغلش اللي هو كده. ده مهم جدا. بيبقى فرصة ان اللي هيتدرب هيبقى كأنه حضر في الجامعة كده. بيبقى فترة التدريب طويلة شوية، وبيبقى فيها working opportunity، يعني مش مجرد تدريب وعمل. ان شاء الله هعلن ده على صفحة الفيسبوك، واللي حابب يبعت السي في يبقى يبعته لو انطبقت عليه الشروط اللي انا هبعت. اشكر حضراتكم شكرا جزيلا. دمتم بخير وصحة وسعادة. اقروا يا جماعة، حاولوا تقروا اي حاجة ولو سطر كل يوم. ربنا يوفقنا ويوفق حضراتكم. اشوف حضراتكم على خير الاثنين القادم. لو انا جيت من ايطاليا ان شاء الله نعمل الويبينار او اعمله من هناك، ربنا ييسر الحال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.